يا هلا ويا مية هلا متابعيني ومتابعاتي، اخواتي بناتي، كلكم على راسي حبايب قلبي. فيديونا اليوم سريع. شوفوا حبايب قلبي، حبيت اشوفكم مشتريات. انا مشترياتي المرة يعني كلهن بوحدة سويتهن. المهم جبت هاي القلاية الهوائية، بس والله ما راح تتندمون اذا جبتوها. طبعا فد صحية لأهل الدايت، الله يكفيكم الشر لأهل السكر. تخبل تخبل، طبعا شغلها يخبل حبايب قلبي. هنا جبتها، شوفوا كلش عجبتني، حيل عجبتني والله العظيم تخبل. وهنا بدلت الجلد، هذا كان مخليته على الكاونتر، وهذا القديم راح اغسله وهم استعمله، خليه جوا. المهم شغلات بدلت بالكاونتر وخرت الهوسه، صفيت يعني. هاي المايكروف هم استفاد من عنده، احمي بيه، هم حلو استعماله. اللي يعني معلومه هاي لا تردون من عنده. ال oven انا ما احبه، هذا استعمل المايكروف. وهاي القلايه الهوائيه، القلايه الهوائيه كلش كلش مفيده والله العظيم. جربتها طبعا بيوم جبتها، سويت لهم بالليل كفته مال عندي، لقيت بالمجمد لحم مثروم والله وسويتها حبايب قلبي. ورد اسوي يعني انا وياكم هاي الفكره رمضان. عندي مثلا ماعين مال شاي، ماعين مال اكل، سلات مال خضره، حافظات، نريد نعطيها مثلا سله رمضان، ناس فقراء، واحنا كلنا فقراء عند رب العالمين. فسويت هنا يعني خليت حافظه بيها تمن، فاصوليا، عدس. هسه منتظره اروح للسوق اجيب بعد النشا والشعريه والشكر، وشوف بعد شخلي اترس هذا الكرتون وارد ادز الناس محتاجه. واحنا كلنا نفس الشي ترى، ومو واحد احسن من واحد، كنا محتاجين رحمة رب العالمين حبايب قلبي. بس هاي الفكرة حبيت اقول لكم اياها، اذا تردون تسووها لازم يعني برمضان احنا نطلع لنا بشي حبايب قلبي. هنا باعوا سويت صدر دجاج، تبلته بخل وبابريكا، دبس الرمان ولمندوزي، شوفوا، ويا بوتيته وفلفل اخضر وبصل، وخليته بالقلاية الهوائية. شوفوا انا وياكم هسه شلون راح يصير. هاي بعد يعني استوت على النص، ناشفة تصير يعني ما بيها دهن. اكو يعني برمضان ترى الدهن يتعب المعدة، هي يعني شوفوا تفيدكم برمضان هاي والله. خذوا حكايتي. وهاي الكفتة، الكفتة هم سويت فيها كفتة لحم مثروم وكرفس ومعدنوس وبصل راس واحد يعني مو هواية، وخاشوقتين طحين فقط، وعجنتها وشويتها. والله يعني بصراحة يعني استفاديت منها هواية والله حبايب قلبي، أنصحكم تجيبوا منها. هسه حلاوة الخشخش تفيدنا برمضان، حلويات، هاي حلاوة الشعرية. شوفوا حبايب قلبي هاي حلاوة الشعرية، راح نطحنها بالمحضرة. المواد مثل ما شفتوا كريم، حليب سائل مع حبايب قلبي، وبسكت وكريم شانتيه، هاي موادها. هاي طحناها. شوفوا حبايب قلبي نحمسها على نار هادئة. برمضان نحتاج احنا حلويات فننوع. حبيت تستفادون من عندي حتى اذا جاكم رمضان انتم متهيئين. هاي بعد ما حمسناها حبايب قلبي، هنا راح نسوي الكريم. هاي قشطة، ان شاء الله تستفادون من هذا الفيديو. ان شاء الله رمضان يهل علينا لا فاقد ولا مفقود، ان شاء الله يهل علينا ان شاء الله بالخير والبركة والستر والإيمان يا رب العالمين وهداية الرحمن. شوفوا حبايب قلبي هاي الكريمة خليناها طبعا ظرفين مال كريم خامة. شوفوا حبايب قلبي حنسوي هنا كريمة. هاي الثانية. وهذا كريم كراميل نخلي وياها ويا الكريم حبايب قلبي. هذا كريم كراميل ضفناه على الكريمة. حبايب قلبي هسه حضيف كريم الشانتي. شوفوا هم ضفنا كريم الشانتي وكريم كراميل وقشطة خامة. وهذا الحليب السائل. هسه راح نسوي كريمة. شوفوا حبايبي هاي خبطناها، راح نسوي لنا هسه كريمة. شوفوا حبايب قلبي كريم شانتي وكراميل وخامة وكراميل وكريم شانتي وخامة وحليب سائل. شوفوا ايش صارت الكريمة حبايب قلبي. عندنا هسه هذا حليب powder ذوبته بقلاص مي، هذا للبسكت راح ننقع بيه البسكت. شوفوا حبايب قلبي هاي راح ننقع بيه البسكت هسه، نصفطه بالقالب. حلاوة الخشخش. صفطنا الطبقة الأولى، ضفنا لها الكريمة اللي سويناها سوا. شوفوا حبايبي قمنا نضيف لها الكريمة. هاي بعد الطبقة الثانية ضفنا بالأخير طبقة، ضفنا الشعرية الباكستانية. هاي بعد ما كملنا وضفنا عليها كريمة تزيين. حلاوة الخشخش شوفوها، هاي شوفوا شكلها النهائي. وهاي بعد ما كملنا الكفتة والقص الدجاج بالطاوة الهوائية. وإن شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وساعدوا لي إياه. خالتكم أم شهد، وأقول لكم مع السلامة في فيديو جديد حبايب قلبي.